سلام أصدقاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نحاولوا نشرحوا فيه الموديول ديال كالكول كوميرسيو، وبالضبط اللي غادي نحاولوا نشرحوا واحد البارتي من هذا الموديول هذا اللي هو كالكول لو بري نت. يلا نبداو على بركة الله. Réduction sur le prix de vente. La réduction, c'est une minimisation du prix de vente. Elle est accordée par le fournisseur à son client. Il existe deux types de réduction: réduction commerciale et réduction financière. réduction يا أصدقاء هو التخفيض، وهذا التخفيض كيطبقو الفورنيسور الموزع على الكليان ديالو. وكاينين جوج الانواع ديال لي ريدكسيون، كاينه ريدكسيون كوميرسيال و ريدكسيون فينانسيير. فهموا دابا شنو هي ريدكسيون كوميرسيال اولا اللي كيتسموا ب 3 ار. ريدكسيون كوميرسيال اللي هي الرابع. Considérer un rabais revient à accorder une réduction exceptionnelle sur le prix de vente initial d'un bien ou d'une prestation. Il est question généralement d'un geste client lié à un défaut de qualité de produit ou à un retard de livraison. هنا يا أصدقاء كيقولوا لنا بأن الرابع كيطبق في حالة ملي كيكون شي ديفو في البرودوي. مثلا ان كليون من كيجي يشري من عند واحد الفورنيسور واحد البرودوي وكيلقى فيه داك البرودوي كيلقى فيه واحد ديفو، مثلا بحال ما هكا كيكون شي ديفو في داك البرودوي، هنايا اوتوماتيكمون الفورنيسور خصو يطبق واحد الرابط على داك البرودوي بحال ما هكا. ندوزو دابا الغوميز. La remise c'est une réduction sur le prix de vente pratiquée de façon habituelle et non plus exceptionnelle, et ce du fait de soit des quantités vendues, soit de l'importance de l'acheteur revêt pour l'associé vendeuse. هنا يا أصدقاء الرميز كيطبق في حالة ما إذا شرا الكليون واحد une grande quantité ديال لي برودوي من عند لي فورنيسور. ندوزو دابا نشرحو الريستور. Ristourne, c'est une réduction commerciale déterminée après facturation généralement est proportionnelle au volume de vente. Le ristourne est accordé aux clients plus fidèles. هنا يا أصدقاء الريستورن دائما ما كيتطبق على واحد الكليون اللي كيشري من عند واحد الفورنيسور دي برودوي ولكن كيكون فيديل وفي ديما كيجي يشري من عنده لي برودوي. هنايا في هذه الحالة هذه اوتوماتيكمون الفورنيسور اولا البائع كيطبق الريستورن، كيقول انا هذا الكليان هذا كيجي لعندي دائما ودائما، الوغ خصني ندير معاه مزيان، خصني نطبق معاه الريستورن، واحد الريدكسيون ديال الريستورن. هاد الريدكسيون كتسمى الريستورن. كما شفنا يا اصدقاء هاد لي 3 زير غابي غوميز والريستورن كيتسموا لي ريدكسيون كوميرسيال. ندوزو دابا ريدكسيون فينانسيير. réduction financière كتجلى في l'escompte. شنو هو l'escompte؟ L'escompte est accordé dans le cas d'un paiement anticipé. C'est un élément de motivation pour un paiement rapide. l'escompte هي واحد réduction financière مالية كتطبق في حالة ما إذا كان الخلاص كيكون قبل، هو واحد العنصر ديال التحفيز في paiement. وهادشي كامل اللي شفنا يا اصدقاء كيتسموا الريدكسيون اللي كتنقسم بدورها ريدكسيون كوميرسيال لي 3 زير و ريدكسيون فينانسيير اللي هي ليسكونت. الوغ لو بري داشا نت اش كيساوي لنا؟ يساوي هو لو بري داشا بروت ناقص الريدكسيون. الريدكسيون هما اللي ذكرناها عاد دابا يا اصدقاء، وباش نحاولوا نفهموا اكثر نحاولوا نديروا دي زيكزارسيس. Calcule le prix net. Exercice numéro 1. Pour l'achat de fourniture d'un montant 5200 dirhams, un commerçant bénéficie de 5% de remise. Première question, quel est le prix d'achat brut hors taxe de la marchandise? Question numéro 2, calculer le montant de la remise accordée. Question numéro 3, le prix d'achat net, calculer le prix d'achat net hors taxe. Alors باش نحاولوا نجاوبوا على هذا التمرين هذا
خصنا نحددو لو بري داشا بروت. الوغ لو بري داشا بروت اور تاكس يا اصدقاء غادي يكون هو 5200 درهم، حيث هو الثمن اللي غادي نشريو به البري داشا بروت. والمونطون ديال الرميز 5%. كيفاش غادي نحددو هاد 5% من البري داشا اور تاكس بروت؟ غادي نديرو هاد 5200 ياك مضروبة في 5%، هي هادي لو مونطون دو لا غوميز اكوردي ار، نحسبوها ب ار غوميز هي 5200 مضروبة في 5% أو 0.05 تعطينا 260. وباش نجيو عاوتاني الكاستيون نيميرو 3 اللي غادي نحسبو فيه الكالكول لو بري داشا بروت هور تاكس دو لو، هو لو بري داشا نت هور تاكس دو لو هو 5200 ديال لو بري داشا بروت اور تاكس، غادي نقصو منها الروميز اللي هي 260 اللي غادي تعطينا هي 4940 درهم. ندوزو دابا نشوفو لا دوزيام اكزرسيس. Le prix brut d'une marchandise égale 75 520 dirhams. On a obtenu un escompte 1,5%, remise 5% et un rabais 2%. Calculez le prix net. Alors, في التمرين أصدقاء باش نشيماتيزيو ويجيونا ونصاوبو لي دوني ديالنا مزيان، نصاوبو واحد الطابلو على الشكل التالي غادي يكون فيه لي زيليمون الكالكول والريزولطا. الوغ في التمرين قالوا لنا لو بري بروت دون مارشانديز هو 75520. ها هو لو بري بروت دون مارشانديز هو 75520 درهم. دابا غادي ندوزو نطبقو عليه لي ريدكسيون اللي عطاونا. غابي 2%. كيفاش غادي نجيو نحددو هاد غابي؟ غادي نديرو اللي هو لو بري بروت غادي نضربوه في 2%، غادي تعطينا هي في الكالكول هي 75520، غادي نضربوها 2% غتعطينا في ريزولتا هي 1510.4. مزيان. دابا غادي نجيو نحددو نت كوميرسيال واحد، غادي نديرو هو لو بري بروت ياك نقصو منا الرابي اللي هو 2%، غادي نديرو هو 75520 غادي نقصو منا 1510.4 اللي في الريزولتا غادي تعطينا هي 74009.6. مزيان. دابا عاوتاني عطينا الرميز. الرميز هو 5%. كيفاش غادي نحددو هاد الرميز 5%؟ غادي نديرو هو نت كوميرسيال واحد ياك غادي نضربوها في 5%، غادي تعطينا هي 74,9 بليتو 74,009.6 في 5% اللي غادي تعطينا في الريزولتا هو 3700 درهم فاصلة 48. مزيان. دابا غادي نجيو نحددو نت كوميرسيال جوج. نت كوميرسيال جوج كيساوي لنا هو نت كوميرسيال واحد غادي نقصو منو الرميز. الور في الكالكول غادي تعطينا هي 74,000.9 74,009.6 غادي نقصو منا 3700.48 اللي في الريزولتا غادي تعطينا هي 70,309.12 درهم. من بعد غادي نجيو نحددو ليسكونت اللي هو 1.5%. اللي غادي نديروه هو 1.5% غادي نضربوها في النت كوميرسيال اللي غادي تعطينا هي 70,309.12 غادي نضربوها في 1.5 على 100 اللي في الريزولتا غادي تعطينا هي 1054.63. واخيرا غادي نحددو البري نت. البري نت يا اصدقائي غادي نديروه هو نت كوميرسيال جوج غادي نقصو منو ليسكونت. الور في الكالكول غادي تعطينا هي 70,309.12 غادي نقصو منا 1054.63 اوتوماتيكمون في ريزولتا غادي تعطينا هي 69,254.49 درهم.